Yo، انا اليوم كلمة yo ما طالعة كتير كويسة معايا لسبب من الاسباب. انا عايش مع 8 اشخاص، 8 اشخاص، في عندي مشكلة انه بياكلوا ما بينظفوا كويس. صدقني انا لو اعرف اقول لك. ما بينظفوا احيانا الصحون، بحطوها بالمجلى. يعني والله العظيم كل يوم stress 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 من هذا الاشي. فاليوم انا راح تكونوا معايا انتم وانا، وراح ننظف المطبخ تنظيفه 100 100، تنظيفه quality. التواليت وسخ، الحمام وسخ، الارضية الحمام كلها اصفر، وسخ وسخ جدا. شايفين الصراصير؟ شايفين؟ جبت هلا منظفات، جبت محارم، جبت كلور لودالين، جبت معطرات تبع تواليت، جبت كفوف مشان نظف، جبت كلور كمان، جبت سائل ايدين، جبت معطر. خلاص عاد، خلاص خلاص. شوفوا هون، والله والله العظيم استغفر الله، انا قلت والله بالفيديو بالحمام. مثل ما شايفين، شايفين الزبالة، شايفين الوخامة، شوفوا الأرض شو وسخة، شوفوا الرفوف، الحمام أوسخ من هيك يا جماعة. شوفوا. وهلا لبست لباس النظافة، let's go. علي اللهم صل عليه. رحمن يا رحمن ساعدني يا رحمن، تكبير الله أكبر. وهي عم نجلي ونيالا يلي بدها تاخذني. شو ماله شو ماله شو ماله؟ بدها كثير تنبسط. يعني بعرف اطبخ، يعني هلا المتابعين الكرام انا بعرف اطبخ، بعرف اجلي، بعرف اشطف، بعرف نظف، يعني هي مواصفات ما بتلاقي على مكانها والله. انا شامم تلميحاتك المشبوهة. إن الله يحب إذا عمل أحدكم عملا أن يتقنه، فعشان هيك لما بدنا ننظف لازم ننظف 100 100. شايفين هذا كله بنقيمه هيك وبننظف. تعال صرصور رديت له. في هاي مش عارف شو هاي، هاي عيدان بتمص السائل المعطر اللي هون، شايفين؟ oh my God جميلة كتير. بتحطوها هيك خلص. وهلا انا خلصت نظفت البيت بشكل كامل. اذا بدكم تشوفوه قولوا 1 2 3. شايفين الحيطان كانت كلها وسخة، شايفين هيك كلها كانت رفوف وسخة، كلها هلا عم زبطها. شايفين مثل ما شايفين طناجر لحال، هاي البطاطا لحال، المشروبات، الشاي، الكافيه، هلا كله عم زبطه لسه ما خلصت. يعني الوضع ان شاء الله كويس، كله جديد جديد. شوف الغاز ما شاء الله، هي كلها مبدئيا درجة اولى هلا، ها لسه ما خلصتها هلا، طولوا بالكم. شوف ما شاء الله عم يلمع كانه جديد. تعبت يا الله. هي تبع التواليت اجلكم الله. Everything good? Yeah. It's new. Very, very nice. Thank you bro. And إن شاء الله every day alles clean. إن شاء الله كلياتنا كل يوم كل يوم لازم ننظف كويس، ولازم ما نترك وسخ، لا على المجلى، لا كاسة وسخة، لا كاسة واحد شرب كافيه، واحد شرب شاي. الحمد لله الإسلام نظافة شطر الإيمان، يعني نصف الإيمان نظافة. وهلا بحب لكم مع السلامة، حطوا اشتراك، subscribe. Subscribe. يا زنگوله را پچق کنید. يا أفغان يا let's go. السلام عليكم. これが俺の最 Índio 高 come xota, índio come や